السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا هاي ماكينة الحلاقة نوع فيليبس. نعلمكم شلون نفكها وشلون صيانتها كمان. طبعا في كبسة هون انفتح، في برغية هون كمان. هذا الغطا بنشيله، في هالغطا هذا حطه هون، وهذا الغطا حطه هون. دائما مشان تعرفوا يسار من يمين. طبعا هذا الغطا الأسفل كمان، هذا كمان بنشيله، وهذا ما يلزم المرة. نجي هون هالبراغي هدول مشان نشوف الدارة. كمان في هون 3 براغي. طبعا هلا هاد شيل هالغطا كمان. هاي الدارة، دارة الشحن. هدول طبعا هذا حاطينه على 220 فولت، وهو بالأساس 3 فولت، 5 ل 3 فولت. حاطينه 220 فولت، يعني ايش في قدام هدول كلها مضروبين. طبعا هي الماكينة شغالة، يعني على فكرة لسه البطارية ما اكل فضيت، لسه بطاريتها ماشي حالها. طبعا هاي البطارية 3 فولت، صحيح صغيرة بس 3 فولت. طبعا البطاريات اغلب البطاريات من هالحجم 1.2 فولت، بس هاي البطارية 3 فولت مصممة هيك. ما في إلها كابل كمان، طبعا جايين بدون كابل. كذا بنعمل لها طريقة انه نسوي لها جكة. اما بالنسبة لهون بنفحص هالخطين بين البطارية وهالخطين، بدنا نشوف اي خط موصول دائم، والخط الثاني بنوصله مباشر. يعني نحن غايتنا انه باعتبار هلا الكبسة شغالة والبطارية عم يجي على المحرك وجاهز، هذا الكبسة مثل دارة التشغيل المحرك جاهزة. بقي دارة الشحن اقصر طريقة وافضل طريقة مباشرة بناخد خطوط البطارية، الخط السالب والموجب البطارية، وبنطلع من هون
بنغذيها بمحول 3 فولت، هيك يفي بالغرض. يعني دائما بيشحن يوصل لمرحلة 3 فولت بيوقف هو لحاله، يعني أكثر من 3 فولت ما في. لذلك هاي أفضل طريقة بدل، باعتبار هالقطع غير متوفرة. طبعا هدول القطع كلها غير متوفرة، لذلك هذا أفضل طريقة وأسرع طريقة هي. وجربنا كتير ولسه لحتى الآن شغالين، يعني صار له زمان. يعني الطريقة تبع الفحص، انت بتحط الآبو على خط من الخطوط هدول، مثلا ولنفرض هاد، وبنحطه على خط البطارية أو هون. هلا هاد مباشر مع سالب البطارية، يعني السالب مباشرة مع الجكة، هذا السالب موصولة مباشرة. هلا بهيك حالة ايش بدنا نساوي؟ بدنا نسحب خط من هون، هذا الطرف الموجب تبع البطارية، لوين؟ للطرف الثاني للجكة هذا. يعني هلا هذا يصير سالب والطرف الثاني يصير موجب. هلا هذا صار سالب، هذا موجب، هون موجب. هيك بنسوي له شي جكة متوفرة طبعا، وبنطبقها وإن شاء الله بيزبط معنا. تنشوف هلا إذا في شي جكة بدي أنشر الفيديو عليها، بدي إن شاء الله بدي أطبقها. طبعا هلا هاد ترانس 3 فولت دي سي، 3 فولت 300 ملي أمبير. هذا ترانس له جكة، وطبعا هون عنا أنواع الجكات. آخر شي نحن لاقينا وحدة على قياس هذا. نحن لقينا جكية، شوفوا هاد قياس. بنغذي الترانس بالسيرين مشان نعرف الموجب من السالب. طبعا هاي الجكة إلها 3 خطوط، نحن بدنا نعرف أي الخطوط الشغالة. يعني هلا هيك شوفوا هذا السالب وهذا الموجب. الخط الثاني هذا بيفصل، إذا بترجعوا بيوصل للسالب مع بعض. لذلك نحن بدنا خطين بس، ما في داعي الخط الثالث، هاي يستخدم لشغلات تانية. المهم هلا هاد موجب، هذا سالب. هاد موجب، هلا هون خلصنا من الخطوة الثانية مشان موجب وسالب. هلا بنحط هالجكة جوات هون. طبعا بدنا نسحب هالحدايد كذا على المهم بحيث يتطبق هون، ونرجع لكم مرة تانية. طبعا طلعنا هذا الجك القديم، هدول توابعهم، هدول حدايد وشغلات هيك. على المهم فرغنا هالمنطقة مشان ايش؟ نحط الجكة هلا هون. لاحظوا يمكن الإضاءة ضعيفة ما بعرف، بس على المهم هاي إمكانياتنا. يعني هون هلا هاي الجكة حفرنا مكانها بحيث انه بيسع. هلا شوفوا الجكة شلون صارت مكانها.
هلا هون طبعا الخط الأحمر بنوصله مع الأحمر، طبعا مثل ما أشرنا بالجكة وأشرنا بالبورد كمان. هاد لحمنا. خط السالب باعتبار قريب هو خلي يكون خط قصير يعني، أو الشريط قصير، أو مثل ما إخواننا العراقيين يقول واير قصير. واير يعني شريط، نحن نقول شريط بسوريا، أو كبل. إخواننا العراقي يقول واير. هلا هون بنوصل طبعا هاي التركيبة سواء هيك ولا هيك، على العموم بنوصل السالب مع الخط السالب البورد يعني. هلا هون هذا هو السالب، طبعا نفسه هو خط البطارية تبع السالب، طبعا هذا صاير خط واحد. المهم هذا منفذ له يعني، نلحمه. هذا خلصنا منه. والطرف الثاني طبعا الموجب تبع البطارية. هلا هيك طبعا نلحم شوي هون مشان الموجب خلي خطه يكون من تحت، مشان الكبسة هاي ما يصير إعاقة للكبسة يعني. هيك نلحمه وبنطلع السلك من تحت، من تحت البورد. لهون بقي عنا شغلة، طبعا هو يتطبق معنا هيك. بس قبل كل شي يعني يفضل بنحط شوية سيليكون هون، مشان الجكة ما ترجع لورا أثناء الضغط، أثناء يعني بنثبتها. ثبتناها بسيليكون. هلا هيك نتركها طبعا، وهلا بنطبق.
هلا هيك بس ركب مكانه. اذا الكبسة شغالة معناته ركب مكانه. هلا هون بنطبقه. هلا هون طبخنا، وتتأكد من الكبسة كمان شغالة تشد البراغي. طبعا بهيك حالة البرغي الثالث صار مكان الجكة شوي فضاوي. كمان على المهم بيمشي حال هذا السيليكون مسك المكان، وهالبرغيين عم يكفوا يعني زيادة يعني يفي بالغرض. هلا هاد خلصنا منه. نجي لهون، نجي على الغطوات. الغطا هون هالطرف بنحطه هون. اخر واحد فكيناه بنركبه اول شي. لهون هاي ركبنا هالثلاثة. هلا بنركب هاد. ركب هالبرغيين. هاد خالص، بقي هالبرغيين وخالصين. طبعا هلا بهيك حالة طبقنا له شاحن كمان. طبعا الشاحن بهاتيو هذا طويل كتير يعني. هلا هيك شوفوا القياس صار نظامي. هلا اذا غزيناه طبعا هلا شغال، هو البطارية لسه ماشي حالها. وهون هلا هذا الشحن هيك بيشحن نظامي. طبعا هاي الجكة طبعا الخط المنتصف موجب وهون سالب. طبعا
قبل ما تركب الجاكيت تتأكد من السالب والموجب، طبعا تأكدنا قدامكم. هلا هيك بيشحن البطارية على المرتاح. وطبعا هذا بيعطي 3 فولت، 3.3 3.5. هذا ما يأثر لل4 فولت كمان ما بيأثر على البطارية. وهلا هيك الماكينة جاهزة. ان شاء الله استفدتوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.